سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى أيا من يريد الرضا والمنى توسل به كي تنال مقصدا وقل منك يا شيخنا مددا وسلم سلاما به سرمدا سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى ولي الإله وفى عهده من الدين ما قد سعى أو أداه كفيل العفاة كريم السجاء أتى ما أتى من أهيل السدا سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى كفاكم بالتعليم قرآننا كبحر معين وبذر الهدى وكم صادر منه كم وارد إليه وكم أسعدا سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى فهيم عليم بعلم الهدى أديب رضي أبو الزهدى وفاز بدعوات شيخ الورى وذا شيخ يوسف أبو الزعداء سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى فهيم عليم بعلم الهدى أديب رضي أبو زهدى وباز بدعوات شيخ الورى وذا شيخ يوسف أبو السعداء سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى ولايته قد أشار الولي علي بن سمنتار عجيل الندى سخي سعيد صبور صفاء بسلك الوليجل من أرشدا سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى وجيه أميم أبو الفقراء أخو المؤمنين إمام الهدى مليح مراد ملاذ الورى فمن زاره نال ما أقصدا سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى تراه لزيما تلاوته وسار الليالي صلاة المدى فما من مثيل لأقرانه كجود وعين إذا أنجدا سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود
تلاوته وسهر الليالي صلاة المدى فما من مثيل لأقرانه كجود وعين إذا أنجدا سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى وما زال أملاك من قبره كما قال شيخي وما قد بدا وقد شاع بين الورى صيته كشمس الضحى بل ترى أزيدا سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى طبتم صلاة سلام على من سمع معلم داود محيي الهدى رأى في المنام رسول الملا وأعطاه أمرا وسر الندى حكيم الحفاظ وذو سمحة وصول الأرحام فكم أرفدا سلام سلام على من سمي طبتم سلام داود محيي الهدى طبتم سلام على من سمع معلم داود محيي الهدى ونور إلهي على قبره وعمم به رحمة سرمدا وجد بالرضا عنه يا ربنا وكن عونه برزخا أو غدا سلام سلام على من سمي طبتم معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى وبارك إلهي بأولاده وأولاد أولاده مؤبدا ومنهم معلم آدم ولي وشيخ حسين أمير الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى ومنهم معلم آدم ولي وشيخ حسين أمير الهدى وبارك بمن كان من حزبه تلميذا وحيبا ومن أحشدا سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى وسهل إلهي أمور الذي دعاني لذي ذاك من أحمدا مريد مراد مديد الهوى هو بنو محمد فجد أرغدا سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى فيا ربي اغفر بهذا الولي ذنوبي وعيبي ستر مفسدا سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى فيا ربي اغفر بهذا الولي ذنوبي وعيبي ستر مفسدا سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى واصلي
دين وأهل بدا سلام على معصوم معلمته محيي الهدى وسهل إلهي أمورا لنا وعيد إلهي طريق الهدى سلام على معصوم معلمته محيي الهدى وعافي مريضا وكن عوننا وعجل بما نرتجي مقصدا سلام على معصوم معلمته محيي الهدى وهون إلهي بموت الفناء وبشر بنور النبي أحمدا سلام على معصوم معلمته محيي الهدى وخيب إلهي وإلى الغنا سمو بالإخوان وكفر عدا سلام على معصوم معلمته محيي الهدى سميت بذي فوح أنبارنا تعطر قلبي بشذو سدا سلام على معصوم معلمته محيي الهدى سميت بذي فوح أنبارنا تعطر قلبي بشذو سدا سلام على معصوم معلمته محيي الهدى وصلي صلاة كمزني السماء وسلم إلهي على أحمد سلام على معصوم معلمته محيي الهدى وآل وصحب أهيل الوفاء وأتباعهم بالهدى سلام على معصوم معلمته محيي الهدى متى ما مريدون بشوق العلا وفاء عبيد بذي منشدا سلام على معصوم معلمته محيي الهدى وعد النظام 30 مع زيادات 7 فكن أرشدا سلام على معصوم معلمته محيي الهدى سلام سلام على من سمي معلم داود محيي الهدى سلام على معصوم معلمته محيي الهدى اللهم انشر نفحات الرضوان عليه وامدنا بالأسرار التي أودعتها لديه نفعنا الله به